وما درتهاش. حاجة ندمت عليها في حياتي، ما قريتش القراية. تسمى خرجت neuvième année. يقولوا بلي انت كنت توري المراة تاعك كنت تقرا خير منها، كنت تقرا مليح يقولوا. انا كنت ماشي نخبرك على ما قريناش، الوقت الفقر. المهم ما كاينش cartable عندي درك طابليات مقطع، صباط مقطع، شغل تقدر مكسور يمكن الاخر، ولكن انا نقرا في الحالة وممكن نبغى غير هكا. احكي لي واش راه صاري في الغوالي يا الهوالي، احكي لي واش راه صاري في الغوالي يا الهواري، راني مهموم شوف احوالي يا الهواري، راني مغبون شوف احوالي.